سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. اليوم ان شاء الله حندير معكم حلوة جافة خفيف ظريف، تجي بزاف بنينه. هنا مباشرة نبداو في الوصفة. بسم الله. هنا واش عندنا في récipient تاعنا؟ درت حبيبه بيض، درت فيها رشه ملح، نص مغرف صغيرة تاع la vanille و zeste de citron، تقدروا ديروا واحد منهم. هنا درت نص كاس تاع سكر عادي حبيبات، كما تقدروا ديروا السكر glace. نخلطوا الخليط تاعنا حتى يذوب لنا داك السكر bien. هنا بعد ما خلطناه مليح نزيدو نضيفو نص كاس تاع الزيت. بالنسبة للكاس ونضيفوه هكا بالتدريج ونخلطو. بالنسبة للكاس المستعمل في هذه الوصفة يرفد 220 مليلتر، ضيفوا فيه بالتدريج هكا حتى تكمل. بالنسبة للبنات اللي تحب تضاعف المقادير ما عليك غير تضاعفي المقادير. نخلطو دائما المكونات تاعنا مليح. هنا نديرو زوج مغارف معمرين مليح تاع la maïzena. هنا بعد ما خلطنا مليح النشا تاعنا نجيبو نديرو الفارينه. الفارينه نبداو نضيفو بالتدريج. وهنا درت ما يعادل 5 غرام تاع خميره الكاطو، نص paquet خميره الكاطو. ونبداو نجمعوا الخليط تاعنا bien sûr toujours بلا ما نعجنو. شوفوا الخليط كيف نتحصلوا عليه نوعا ما طري، شوفوا كيف راهو طري. هذا ما يوالم القهوة العشية، خفيف ظريف، وانتي درتيها فرحتي العائلة تاعك. انا جبت هذا ال moule كما راه واضح في الصورة، ونرشوه في الفارينه ونزيدو هنا نرمدو البوله تاعنا في الفارينه ونديروها كامل في هذاك. هنا ناكد لكم la pâte لازم تكون طرية باش الحلوة تاعكم تجيكم طرية وخفيفة. ها هي البنات الشكل اللي تحصلنا عليه. كنت درت لكم قبل الشكل هذا في القناة، انا كي جربت درتها للدار قلت لا غنشاركها معكم. وهذا الشكل النهائي تاع الحلوة، خفيف ظريف، شكل ومذاق، تجي بزاف بنينه واهم اقتصادية وما تشدش اليد.